بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم البنات. هنا كملنا التحلية ودوكا حنديرو عصير. هنا برشت حبه برتقال وحبه ليمون وحطيتها في الصحن. بعد دوكا قطعت حبه موز قطع صغيرة حطيتها تاني معاهم. زدت كملت عصرت حبه البرتقال وكملت عصرت تاني حبه تاع الليمون وصبيتهم عليهم. ومن بعد دوكا زدت كمية من السكر، نتوما شوفوا حسب الذوق تاعكم. انا درت كمية 3 ملاعق هكاك تاع السكر. زدت باطا يوغت، انا عندي تاع الاناناس، نتوما ديروا اي يوغت عندكم. زدتو خلطتو عليهم تاني، ومن بعد جبت bras mixeur وميكسيتهم كامل مع بعض. ومن بعد نزيد الماء بشوية وندوق حتى تحصلت على القوام اللي نحوس عليه انا. وهذه النتيجة. صفيتو نحيت له هذوك les zestes، هذوك هذيك الكحوله تاع ال banane تاع الموز. من بعد صبيته في القرعة، يعني جا لذيذ وبنين بنين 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 يهبل. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعموني في القناة وديروا لي share ليصلكم كل جديد، وشكرا.